الوغ نمشيو نبداو السؤال الاول. الوغ السؤال الاول شنو قالوا لينا؟ لنبين ان ان متتاليه حسابيه اساسها ولا محددا اساسها وحدها الاول. دونك اوتوماتيكمون ملي كنسمع هاد السؤال شنو قلنا؟ كنمشي نحسب اش؟ كنحسب ان بلس ان موان في ان. دونك واحد الغومارك الله يخليكم. دونك نورمالمون هنا كاين واحد المعطى، هنا قالوش ليا في ان، قالوا ليا باردون، ما قالوش ليا يو ان، قالوا ليا في ان. دونك و في ان عطاوها لينا هي ان، هي 5 باردون 5 ديفيزي بار يو ان. دونك شنو غنمشي هنا؟ شوف لاحظ معايا اشنو غنمشي ندير. عندي هنا في ان، متفقين؟ دونك في ان هي اللي غادي نبينها بانها حسابي. اشنو غنمشي نبين؟ لدينا غنخدم هذيك لا غولاسيون اللي هي في ان بلس ان. اللي ما شافش الكور ديال المتتاليه حسابيه يمشي راجع، غادي غنحطها في الديسكريبسيون. دونك في ان بلس ان موان في ان، متفقين؟ دونك اول حاجه في ان عندي هاي، ولكن في ان بلس ان ما عنديش، متفقين؟ دونك خاصني نمشي نلقاها عاد باش نطبق هاد العلاقه هادي. نمشي نحسب في ان بلس ان هي الاولى. منين غنطلق من هاد المعطى؟ اون ا في ان ايكال 5 ديفيزي بار اي ان، متفقين؟ انا ما باغيش في ان، باغي في ان بلس ان. دونك في ان بلس ان ايكال 5 ديفيزي بار اي ان. الى زدت اي ان بلس ان غنزيدها حتى هنايا تو سامبلومون. من بعد ليطاب اللي كتجي من بعد اشنو كنمشي نغومبلاسي؟ كنغومبلاسي اي ان بلس ان بهاد لا فالور هادي تو سامبلومون. au niveau Vn plus 1 égale 5 divisé par quoi? 5 un divisé par 2 plus un plus 5 tout simplement. شوف هادشي غير حساب. شوف معايا اللاين، الا كانت عندي ا على بي على سي اشنو كتساوي؟ راه هي اش؟ هي ا ملتيبلي بار لانفيرس، المقلوب ديال بي على سي. المقلوب ديال بي على سي ولا لانفيرس المقلوب ديالو هو سي على بي، متفقين؟ دونك باش غنغومبلاسي هادي غنغومبلاسيها سي على اش؟ على بي تو سامبلومون. غنسيبوزي، شوف غنسيبوزي بان 5 هي ا، وغنسيبوزي بان بي هي 5 يو ان، وغادي نسيبوزي بان سي هي 2 يو ان بلس 5 هنا. دونك شنو غتعطيني؟ 5 اللي هي ا ملتيبلي بار كوا؟ l'inverse ديال 5 u1 divisé par u1 plus 5. شنو هو l'inverse؟ l'inverse هو 2 u1 plus 5 divisé par quoi؟ par 5 u1 tout simplement. اشنو عندي؟ كاين واحد الاختزال، غادي نسامبليفي 5 مع 5 on donne quoi؟ on donne غتعطينا هنايا الى سامبليفيت اشنو غتعطيني؟ غتعطيني 2 u1 plus 5 divisé par quoi? par u1. وانا tout simplement لقيت اش؟ لقيت Vn plus 1 égale quoi? égale 2 divisé par u1 plus 5 divisé par u1. دابا واش ساليت ولا لا؟ باقي ما ساليتش. انا لقيت دابا Vn plus 1 لقيت لا فالور ديالها. غنمشي دابا اشنو نحسب؟ نمشي نحسب اش؟ نحسب Vn plus 1 moins Vn. دونك حاولوا تنوطيو هادشي هادو، حاولوا تنوطيو هادشي تري بيان. دونك غنمشي دابا نكمل، نتوما سكرينيو هادشي. ديما شوف، ديما ملي يقول لي بين ان في ان متتاليه حسابيه كنمشي نحسب في ان بلس 1 هو الاول، عاد كنطبق هذيك الغولاسيون. دونك اش غنمشي ندير ابري؟ غنمشي نحسب اش؟ في ان بلس 1 موان في ان، متفقين؟ باش نلقى اش؟ الاساس.
دونك في ان بلس 1 عندي دابا باش غنرومبلاسي في ان بلس 1 غنرومبلاسيها سيت فالور 2 u n plus 5 divisé par quoi par u n. واش في ان عندي وي ها هي في ان هاد في ان غنرومبلاسيها بهاد ليكسبريسيون هذا 5 divisé par u n ونوحد المقام. هنا لا داعي لتوحيد المقام. اشنو عندي هنا عندي ميم دينوميناتور عندي نفس المقام دونك غندير المقام موحد هو u n. متفقين شحال غتعطيني هي 2 u n plus 5 moins quoi moins 5 divisé par u n. اشنو عندي هنايا عندي اعداد متقابله 5 ناقص 5 لا somme de deux nombres opposés égale 0 دونك غنسامبليفي 5 مع 5 اشنو غتعطيني ابري غتعطيني on donne 2 u n divisé par quoi par u n. donc vn plus 1 moins vn égale اشنو غنسامبليفي من بعد on a اش ميم غنسامبليفي u n مع u n اشنو غتبقى ليا دونك فينالمون on a deux هنا وانا لقيت تو سامبلومون لقيت الاساس هذا هو الاساس صافي. دونك حاولوا تعقلوا على هذه العلاقه. كملت السؤال ولا باقي ما كملتش؟ اشنو قال لي بين ان في ان متتاليه حسابيه حنا بينا محددا اساسها. اشنو غنقول الوغ الاساس اشنو هو باش كنرمز للاساس في الحسابيه بار الوغ ار ايغال نتوما كتبوا اذا ار ايغال اش ايغال هذا العدد اللي لقيت اللي هو 2. واش كملت؟ باقي ما كملتش. اشنو قال لي من بعد وحدها الاول مشي لقى الحد الاول. دونك حاولوا تنوطيو هادشي هذا الله يرضي عليكم. كتب لي هادشي هذاك الشيء بالتتابع. دونك هادشي اللي غنكتب هادشي مورا هادشي اللي غادي نكتب دابا يلا. دونك انا لقيت الاساس باقي اشنو نلقى باقي اشنو خصني نلقى عفوا شنو خصني نلقى اش حدها الاول شنو هو اشنو قلنا ملي كتكون عندي ان ابارتيان ان دونك هنا ان ابارتيان ان العدد الحد الاول اشنو هو نورمالمون ان يعني الاعداد الصحيحه الطبيعيه لي نومبر اونتي ناتوريل من 0 1 2 اكسيتيرا. دونك الحد الاول اشنو غيكون هنايا هو 0. ماشي بحال قلتي غنمشي نحسب الصور باش انطلاقا من هذه اون لدينا في باش غنعوض ان غنعوضها بالبروميي تيرم ولا الاساس حدها الاول اللي هو 0 غنرومبلاسيها بزيرو. فيما كانت ان رومبلاسيوها باش رومبلاسيوها بزيرو ايغال دونك 5 نكتبها u 0 واش عندي وي عندي هاي دونك غنرومبلاسي u 0 1 دونك اون دون هنا اش 1 ايغال 5 ديفيزي بار 1 راه هي 5 تو سامبل. وانا كملت السؤال ديالي. متفقين على هذه النقطه؟ شوف ملي تلقى لي دوني ديال ليكزارسيس حاول تقيدهم. انا غنقيدهم هنا لانني غنحتاجهم منك في الوساخ ديالك. شنو لقيت ان v1 plus 1 moins v1 égale h égale 2 ولقيت بان r égale 2 ولقيت بان v0 égale h égale 5. عرفتي شنو هو السؤال اللي جايني من بعد؟ شنو قال لي اكتب v1 بدلاله n. دونك نوطي سا اشنو قالوا لي في السؤال اللي جاي اكتب v1 بدلاله n. اكتب vn بدلالة n. شنو غنقول بالعربية بالفرنسي دوني vn en fonction de n. متفقين؟ دونك شنو غنمشي نطبق اللي ما شافش الغولاسيون يمشي يشوفها اوتوماتيكمون. ملي كيتطرح لي هذا السؤال كنمشي نطبق هاد الغولاسيون هاد اللي هي vn ايغال v b اللي هو premier terme plus quoi plus n moins quoi moins b multiplié par r اللي هو la raison. on remplace b باش غنعطيها في هاد الحاله b باش غنرومبلاسيها
tout simplement on remplace avec 0 parce qu'on a n appartient à n. كون كان عندي n appartient à n étoile غنرمبلاسي بواحد لان n étoile الاعداد لي نومبر اونتي ناتشورال الاعداد الصحيحه الطبيعيه كيبداو من اش كيبداو من واحد تو سامبلوم. دونك باش غنرمبلاسي بي غنرمبلاسيها باش غنرمبلاسيها بزيرو. دونك هنا بي غنرمبلاسي بزيرو ملتيبلي بار n موان اش موان زيرو ملتيبلي بار كوا ار شحال هي لقيتها هاي ار لقيتها هي 2 دونك غنرمبلاسي ب 2. واش في زيرو لقيتها الا ما لقيتيهاش حسبها ولكن حنا لقيناها ديجا في زيرو ايكال 5 دونك غنرمبلاسي ب 5 بليس كوا ان موان زيرو عدد لا نقصو من زيرو كيبقى داك العدد دونك ان موان زيرو سي ان تو سامبلو ملتيبلي بار 2 ونكمل الحساب ديالي 5 نحط 5 بليس كوا ديما نجيب هذاك العدد اللي باين عاد نجيب ان دونك نجي نحط 2 هي الاولى عاد ان. وانا كملت السؤال ديالي. اسكو vous avez compris سي تري فاسيل هادشي هذا الوليدات حاولوا تراجعوه مرارا وتكرارا تتشدوا صافي. دونك السؤال اللي قال لي من بعد دونك غنحاول نحبس الفيديو الجاي غندير لكم دونك حاولوا تعقلوا على هادشي هذا. في امان الله. نمشيو دابا للسؤال الموالي.